في حال لامست سياجا كهربائيا أو لعقت بطارية بقياس 9 فولت، فأنت تعرف جيدا ما قد يصيبك في تلك اللحظة. الكهرباء تؤذي بشدة، ولا يمكن أن نعتبر ذلك تحيزا، فالحيوانات أيضا تقفز فوق الأسلاك الكهربائية شديدة الفولتية أو حتى يصعقهم البرق. فأي الحيوانات التي نجدها تتعرض بكثرة للكهرباء؟ وأي الحيوانات المغرمة بالكهرباء؟ كل عام يموت أكثر من 1 مليار طائر بسبب أسلاك الكهرباء. تعتبر دراسة صادمة، ولكن الطيور غالبا ما تتعامل مع أسلاك الكهرباء بحرفية تامة، وبعضهم يبدو منسجما فوقها، ولأن الطيور غالبا ما تضع كلتا قدماها على نفس السلك، ولهذا نادرا ما قد تتعرض لصعق كهربائي. فالكهرباء هي حركة متتابعة لإلكترونات تنتقل بين نقطة وأخرى، وحيث أن التيار الكهربائي لا يمر إلا في دوائر مغلقة، فالدائرة الكهربائية تتكون من مصدر للجهد الكهربائي ومقاومة، وعند تسليط فرق جهد كهربائي بين طرفي مقاومة فإنه يدفع الإلكترونات حاملة الشحنات إلى حركة داخل الدائرة، ويجب وجود فرق جهد بين هاتين النقطتين من أجل مرور التيار الكهربائي بينهما، وإلا لن يكون هناك ما يدفع الإلكترونيات من مكانها. وبما أن الطيور تكتسب جهدا مساويا للجهد الذي يمر في السلك الكهربائي، فإن التيار سيتعامل مع أقدام الطيور على أنها مجرد نقطة على السطح الموصل، وسيكمل طريقه في السلك. وباختصار، فإنه عند وقوف طائر على أحد أسلاك نقل الطاقة فإنه يتعرض لجهد ثابت، ولكن في حال تواجد معهم طائر أكبر حجما فسوف يتسبب في اضطرابات في الشحنات الكهربائية المتنقلة، ولهذا نادرا ما نجد طيورا كبيرة الحجم تقف على الأسلاك. ولهذا فالطيور الصغيرة التي تقف على الأسلاك تقوم بعمل ذبذبات بسيطة قادرون على التحكم فيها بشكل جيد. ولكن لا يقتصر الأمر على الأسلاك الممدودة في الطرقات، لأن الكابلات الناقلة للكهرباء بكميات هائلة يمكنها أن تسبب بأضرار كبيرة للطيور، لأن هذه المحمولات العملاقة يمكنها أن تسبب في صعق الطائر قبل أن يصل مكان الكابل. بل إن بعض الحرائق التي تسببها هذه الكابلات قد تسبب في حرائق ضخمة في الحياة البرية، وتسبب خسائر ضخمة، وتزيد من مستوى الجفاف في مناطق الحرائق. ولكن ما هي الحيوانات الأخرى التي تنافس الطيور فوق أسلاك الكهرباء؟ في بعض المناطق من تايلاند والصين يقوم بعض القرود بتحويل المدينة الكبيرة لمنزلهم الخاص، فتواجد القرود بالقرب من المناطق الحضرية يشكل خطرا على البشر وعليهم في نفس الوقت، وخصوصا حين تتأرجح القرود فوق الأحبال، فهذا يجعلها معرضة للخطر حين تلامس سلكين في نفس الوقت. وفي الهند توجد حالات مسجلة لفهود ونمور وحتى أفيال برية التي يتم صعقها عبر الأسلاك الكهربائية، لأن السياج التي يستخدمها المزارعون لحماية محاصيلهم وماشيتهم ويستخدمون أسلاكا عالية الفولتية، والتي يمكن أن تكهرب أي شيء أو شخصا يفكر بالدخول للمكان. يفترض أن تكون هذه السياج المكهربة رادعة فقط، ولكن المشكلة تتوقف بالحصول على الفولت المناسب وعدم تلامس عدة أسلاك في آن واحد. ويفترض أن غالبية السياح تحرص على إبقاء الماشية بعيدة عن السياج، سواء للهرب أو التعرض للقتل من الحيوانات المفترسة. ويفترض أنه بمجرد من أن يلمس الحيوان الأسلاك يتعرض لصعق كهربائي، ويتوقف قوة الصعقة على عدة عوامل يمكن أن تتراوح ما بين بالكاد تلاحظ وحتى صعقة مميتة، ويمكن أن تسبب في دوار أو إغماء. حتى الحيوانات التي تحصل على فولتية متراوحة القوة، ولكن حين يتعلق الأمر بفولت منخفض فقد نجد بعض الحيوانات تقف عند السياج لتحصل على تلك الذبذبات الخفيفة وتستمتع بهذا المساج الخفيف.
ولكن ماذا عن الصواعق القادمة من السماء؟ وكيف يكون وقعها على الحيوانات؟ تتعرض الكثير من الحيوانات والمواشي للصعق من البرق، ويبدو أن هناك حيوان وحيد قد يتأذى من البرق، ألا وهي الزرافة، لأن الزرافة تستفيد طيلة الوقت من طولها، ولكن خلال الصواعق تكون أكثر هدفا معرضا للإصابة الشديدة والمميتة في بعض الأحيان. وفي خلال عواصف رعدية في جنوب إفريقيا في عام 2020 عثروا على زرافتين تعرضوا للصعق من البرق وماتوا على الفور، ولم يكتشفوهم إلا بعد عدة أيام من الواقعة تظهر عليهم آثار الحروق، رغم أن العلماء لم يقتنعوا تماما بفاعلية الصاعقة بخصوص الزرافة وكونها قادرة على إنهاء حياتها. لقد بات جليا أن الكهرباء مؤذية للبشر والحيوانات على حد سواء، ولكن يوجد مخلوق وحيد لا يأبه لشأن الكهرباء مهما تفاوتت قدراتها، بل إنهم ينجذبون نحو الكهرباء، ألا وهو النمل الناري. هذه الحشرة العاضة المؤلمة لديها عادة غريبة، هو ميلهم الشديد تجاه الكهرباء. يبحثون عن أي مصدر للكهرباء ويحومون حوله، ولم يفهم تحديدا سبب انجذاب النمل الناري نحو الكهرباء. والغريب أن النمل الناري حين يتعرض للصعق يطلق فهرمونات تجذب حشرات النمل الأخرى، وتكون مسرحا لممارسات النمل الناري القوية، وغالبا ما ينتشرون حول أي مقابض للكهرباء. فحب النمل الناري للكهرباء مضر للغاية، لأنهم المتسببين في خسارة ملايين الدولارات بعد التسبب بأعطال هائلة في مولدات الكهرباء والمصانع. ينجذبون إلى إشارات المرور وحتى الميكروويف والحواسيب، يمكن أن يتم غزوها بمئات من النمل الناري، والتي تسبب في إفساد الأجهزة التي تدخل إليها. وهي فصيلة من النمل لن تحبذ قط أن يقوموا بعضك. وفيما يبدو أن هناك حيوان آخر لا يزال يستمتع بالصعق الكهربائي، ألا وهو ثعبان البحر الكهربائي. أعلم ما تفكرون به، لأن هذا الحيوان قادر على تفريغ شحنة كهربائية تتعدى 860 فولت. ويبدو أن ثعبان البحر الكهربائي يقوم في بعض الأحيان بصعق نفسه بشحنتهم الكهربائية بأنفسهم، ولكن لحسن الحظ تعتبر كافة أعضاء الحيوية الداخلية معتادة على تقبل صدمات الشحنات الكهربائية. وتشكل منطقة الذيل حوالي 4 أخماس الطول الإجمالي لثعبان السمك الكهربائي، والذي يحده على طول الجانب السفلي زعنفة شرجية متموجة تستخدم لدفع الأسماك. على الرغم من اسمه إلا أنه ليس ثعبانا حقيقي، ولكنه مرتبط بأسماك الشارسين، والتي تشمل أسماك الضار المفترسة والنيونتراس. وتحتوي منطقة الذيل على الأعضاء الكهربائية، والتي يتم اشتقاقها من الأنسجة العضلية التي يثقلها الأعصاب الشوكية، وتفرغ حوالي 300 حتى 650 فولت في الساعة، وهي شحنة قوية بما يكفي لصدمة البشر. يمكن أيضا استخدام هذه الأعضاء لمساعدة المخلوق على التنقل والتواصل مع ثعابين كهربائية.